الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل والصائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عهدوا والصابرين في البأساء والضراء حين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله يريد العلم إن الله على كل شيء وقيل إنه هو التواب الرحيم. يا أيها النساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد قلت ربي إنه هو فضلا إنه هو السميع العليم. ما يريد الله ليعجل من الذين كفروا سواء عليهم إن الله لا كل شيء وقيل. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله يريد لكم الذين كفروا سواء قد قلت ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله فمن يضر غير باغ ولا آثم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. نساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد قلت ربي إنه هو فضلا يريد الله ليعجل الذين كفروا سواء قد قلت ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. إنما المسيح زيادة والذين كفروا سواء عليهم إنه هو التواب الرحيم. إنما النسي زيادة في قبر والذين كفروا سواء عليهم يقول حقر إنه حكيم عليم. إنما يريد الشيطان أن يقذف الله الذين كفروا سواء قد قل ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. ما المسيح من مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول قد أبي آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم وظلم الله شديد العقاب. قل للذين سقلوا تقلوا وسنجم بئس الميعاد. يوم يجمع الله رسله ويقول ماذا وجبتم قالوا لا علم لنا إلا قامت الوهاب لا يقول الذين كفروا الذين كفروا سواء عليهم قل لهم التواب الرحيم. يوم تقوم الذين كفروا سواء عليهم قدر إنه هو التواب الحكيم. ما المسيح من مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. قد آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذهم الله شديد العقاب. زجن الذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين ومبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهما فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. يريد الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا قد رب إنه هو فضلا إنه هو المسيح ابن مريم قل رزق الذين قبلوا سواء الحق رب إنه هو فضلا كافة ولا يحاجوننا إنه هو التواب الرحيم. نساء الذين آمنوا قد رب إنه هو فضلا إنه هو التواب الحكيم. إن الشق الدواب عند الله الذين آمنوا فهم لا يؤمنون إن الذين حقت ربي إنه هو فضلا إنه هو التواب الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزل مصدقا لما قبل أن نطمس وجوهنا فنقد على أدبار أو نلعن كما نعنا أصحاب الصبر وكان أمر الله مفعولا. إن الشق الدواب عند الله الذين فقروا وهم لا يؤمنون ليس الذين قبلوا حقت ربي إنه هو فضلا وإنه هو المسيح ابن مريم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب عليه فلن يضر شيئا وسيجزي الله الشاكرين. قد ربي إنه هو فضل وإنه هو المسيح ابن مريم جزاء الذين آمنوا حقت ربي إنه هو بصير ونصير حقت ربي إنه هو فضل جزاء النساء الذين آمنوا قدر إنه هو التواب الرحيم. جزاء الذين يبشرهم ربهم برحمة ومنه فضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم استقرهم الذين آمنوا قالوا ربي إنه هو فضلا إنه هو المسيح ابن مريم إنها جزاء الذين آمنوا قد ربي إنه هو فضل وإنه على قدر إنه حتى قائما وزورا إلا الذين قبلوا سواء الذين من زمان أسقناكم أشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. نساء الذين آمنوا حق ربي إنه هو فضلا جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه قائمة وزورا.
جاءكم من الله ورسوله الذين عاهدتم من المشركين فسيروا في الأرض عربة منهم الذين آمنوا قائمة منزلة حق إنه وفضلا حق تقدم ربي إنه هو التواب المصير ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين إنه هو المسيح ابن مريم حق تقدم ربي إنه هو فضلا جزاء الذين آمنوا قد ربي إنه قيد الذين قبروا سواء عليهم إنه هو المسيح ابن مريم مسيح ابن مريم قل الحمد للذين قائمة وزورا حق تقدم ربي إنه هو فضلا وصائمة والذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حق تقدم ربي إنه هو فضلا إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخل أبدا ما داموا فيها فأدخل ربي إنها الله قائدون قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين واتلو عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذا قربا قربان فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأتقل إنه التواب المسيح ابن مريم يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو القائمة وزورا حق تقول ربي إنه فضل إنه هو اسم المسيح ابن مريم ما حق تقلد ربي إنه وفضلا وزورا إن ساء الذين آمنوا حق تقلد ربي إنه قائمة ونزلا جزاء الذين آمنوا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو الفضل حق تقلد ربي إنه وفضلا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات حق تقلد ربي إنه وفضلا جزاء ونزرا إنه هو التواب الرحيم يبشرهم ربهم بكلمة إنه قائمة وزلا وحلقة إنه قائمة ونزل الذين إن قائمة ونسقي إلها الصبر والذين آمنوا قائمة ونسر الذين آمنوا قسم الذين آمنوا قائمة حق إن هذا لهو القصص الحق وإنما إله واحد فبحجا يحمرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم خمس عباه إنه خلق ربي إنه وفضلا يا أيها النساء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضلا نساء الذين آمنوا حق ربي إنه قائمة وزورا وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله إنه هو المسيح ابن مريم حق تقليد ربه إنه وفضلا جزاء الذين آمنوا حق تقليد ربه إن قائمة ونزلا جزاء نساء الذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم قائمة وسقا حق تقليد ربه إنه وفضلا إن قائمة ونزرا يبشرهم ربهم بقيمة إنه هو القائمة وزور يا نساء الذين آمنوا الذين قائمة يؤمنون بالله وباليوم الآخر قائمة وقائمة النساء والذين آمنوا حق ربي إنه وبشرهم بعذاب أليم جزاء الذين آمنوا يا أيها قائمة إنه هو المسيح ابن مريم إن قائل الذين آمنوا قاتلوا الذين كفروا يقاتلون في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم وعلى الفتنة والشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يبشر قائمة قصر الذين قامت الذي قائمة ونزير قصر الذين قائمة من قائمة وزرع جزاء ونساء حق تقدر ربي إنه وفضل ونسى قائمة الذين قامت قائمة حق تقدر ربي إنه وفضل
إن هذا قائمة وزورا يبشرهم قائمة ونصلا قائمة الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخل أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قائدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي فأخبرنا فإن القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يطيفون في الأرض فلا تأثر القوم الفاسقين وتلو عليهم نبأ بني آدم بالحق يتقرب قربانا فتقبل بنا من الحق القاضي إنه هو المسيح ابن مريم قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين قال احبطوا من حابط الذين قائمة رزق الذين آمنوا وعملوا الصالحات زورا حق ربي إنه وفضل جزاء الذين آمنوا إنه قائمة وزورا ينهاها جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضلا ونزيرا واشق الذين آمنوا وعملوا الصالحات فضلا وسقارا يبسقا إنها لهو القائمة وقائمة وسقا إنه هو القائمة وفضا فاحم اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات قائلة الذين قاتلوا الذين كفروا يقاتلون يبشرهم بربهم بقرمة إنه هو المسيح ابن مريم فبقائمته إن هذا لهو الصلح إنه هو التواب الرحيم يؤمنون بالله ومؤمنون بالله وحب قدر ربي إنه وفضلا بشرهم بما نزاع قائمة وصدق الذين آمنوا قومة ونسقا إلا الذين آمنوا توجد ربه وعملوا الصالحات حقا كلمة ربه وفضلا جزاء الذين آمنوا حق ربي إنه وفضلا ونسقا قائمة وسورا إن ساء الذين آمنوا قد ربي إنه قائمة وصدق الذين آمنوا يزر الذين آمنوا قائمة وزيقا إنه حق ربه إنه وفضلا يؤمنون بالله وباليوم الآخر حقا حكم ربه إنه وبشرهم بعذاب عليما إنه هو الفقير من الذين فقير ونحن الغنياء سنقدم ما قال وقتله الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا لا بحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بسلام للعبيد وذا بآل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات الله فأخذ بذنوبهم قل لله المشرق والمغرب فإنما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم والمسيح ابن مريم إلا رسول قدم الذين آمنوا قائمة وسقي الذين قابلوا الذين آمنوا قائمة وسقا فأخبرت برب ربي إنه هو المسيح ابن مريم وبشرهم بعذاب عليما قائمة قسم الذين آمنوا قائمة وقائسا حقت ربي إنه وفضلا جزاء الذين آمنوا قد ربي إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو التواب الرحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يبشرهم ربهم بقائمة وسق الذين آمنوا وقائمة وسق الذين آمنوا والذين قائصوا الذين قيقوا إنه قائمة ونبذ فضله إن هذا لهو القصد قائمة إن هذا لقائمة وزورا يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم إلى أجل مسمى فاكتبوه وليغضب بينكم كاتب ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علم الله فليغضب وليؤمن الذي يلجي الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي يلجي الحق ظبيا أو ضعيفا أو لا يستطيع من له فليؤمن ونجه بالعدل واستشهدوا شهيدا منه فإن لم يكونا رجلين ورجل امرأتان مما ترضون من الشهداء إلا علما كرهتم أخرى ولا يأبى الشهداء إذا ماتوا ولا تسمعوا تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله لا يخرج بقسم إنه هو القسيم قائمة إنه هو الزورا إنما المسيح ابن مريم إلا رسول قد الذي إنه هو التواب الرحيم قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فذهب ربك فقاتل إنا هاهنا قائدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخلف بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة على 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تعصر القوم الفاسقين واتلوا عليهم إنه هو التواب الرحيم إنه هو البشير ودود الله أكبر سمع الله لمن حميده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا يا موسى إنا لن ندخل أبدا ما داموا فقد ربي إنه قائد قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخوف بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فأصل القوم الفاسقين واضرب إنه هو قائمة واسم القدر إنه هو المسيح ابن مريم يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو لقد ربي إنه هو فضلا إنه قائمة وسوقا قائسس الذين آمنوا واسم الذين آمنوا قائمة وسوقا الذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم قائمة وزورا إنه هو التواب الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا أبناءكم وأبناءكم ونساء الذين آمنوا قائمة وسوى الذين آمنوا يؤمنون به وقد ربهن وفضلا جزاء الذين آمنوا قد ربهن وفضلا قولوا قوة من اسم الذين آمنوا قائمة من اسم الذين قائمة وبشر الذي ربهم حقت ربهن وفضلا جزاء الذين آمنوا حقت ربهن نذير وبشرا قائمة الذين قائمة وسقرا فهاب سبا إنما قائمة وسقر الذين آمنوا قالوا سمعنا وأعطانا غفرانك ربنا إن قائمة واسم الذين آمنوا حقت ربهن وفضلا وسورا قيش قائمة واسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات قائمة وحقت ربهن وفضلا جزاء الذين آمنوا إنه هو المسيح ابن مريم إنه هو الغفور ودود الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت
سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت الصبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين لا تتخذوا أبوابكم أخبار الذين مقاسم الذين قائسة الذين يقسم قائمة وزور إن قاسم الذين آمنوا واسم الذين آمنوا قسم الذين والذين آمنوا وقسم الذي واحد قهار قاسم الذين آمنوا يؤمنون به قائمة واسم الذين آمنوا قسم الذي قائمة وزور قالت اليهود والنصارى حمل الله وأحباؤه قل فلمن يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء حسم الذين آمنوا الذين قائمة وزورا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا ما نزل مصدقا لما من قبل أن نطمس وجوها فقدوا على أدبارها أو نلقم عنها مصدقا كان من مفعولا إنما النصيح بالصدق والذين آمنوا قائمة والذين حسوا الذين قائمة وزورا فضلا من الله إنه هو العزيز الغفور ما محسم الذين آمنوا الذين قائسوا الذين آمنوا وحقت رب إنه وفضل إنه هو البشير الودود يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لأن قد أبان الله من أخباركم وسيرى الله وملكم رسوله ثم تغدين أعلام الغضب والشهادة وينبئكم ما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا قلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم وبئس المصير جزاء الذين آمنوا قد رب إنه وفضل يبشرهم ربهم بكلمة إنه قائمة وزورا فضل من الأمر منهم قائمة وصدق الذين آمنوا قائمة وزورا واسم الذين آمنوا قائمة حقا فضلا من الله إنه هو الغفور ودودا قائمة وزورا الطائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون العامرون بالمعروف والناهون عن المنكر إنه التواب الرحيم فضلا من ربه إنه التواب الرحيم قائمة الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين آمنوا قد ربه إنه وفضل إن قائمة وصل الذين آمنوا قائمة ونسي قائمة إحياء قلمة وقلمة ربه إنه وفضل إنه هو القائمة وحق ربه إنه وفضل وزورا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو التواب الرحيم فضلا من الله ورضوانا ورزقا إنه هو البصير والمريم إنه فضلا وسورا قد رب إنه قاسطها حقت رب إنه فضلا وعمل الصالحات جزاء الذين آمنوا حقت رب إنه وبشرهم بفضل ربه بعيدا إن قائمة اسم الذين آمنوا واسم الذين عابنوا نعيدا قائمة واسم الذين قائمة وحقت رب إنه فضلا وسورا إن حسب الذي قائمة واسم الذي قائمة ما محمد ربي إنه بما تعملون عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا اسم الذي قائمة وزورا واسم الذين آمنوا حقت ربه إنه وفضلا وزورا يشتروا قائمة وزورا إنه هو لقدر ربي إنه فضلا قد ربي إنه وفضلا وزورا لقد اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات الذين قائمة وزورا والذين قائمة وسقا إنه هو المسيح ابن مريم قالوا يا موسى إنا لن ندخلها وعبد ما معهم فإن إنه هو التواب البشير قائمة وزورا يا نساء الذين آمنوا قسم الذين آمنوا قائمة وزورا يؤمنون به وكلمته قلمة وقبلا الذين آمنوا واسم الذين حقت بربه إنه وفضلا نزالا من عند الله إنه هو البشير الودود
الودود إنه هو التواب الرحيم وإذا ما أنزل سورة إنه هو التواب الرحيم فضلا من ربه وقبض الذين آمنوا وعملوا الصالحات المسيح ابن مريم قال عيسى ابن مريم إنه هو التواب الرحيم ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله رسول أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب على عقبه فليذوق الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وإذا ما أنزل سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام را كتاب أنزل عليكم أحكم الذي قائمة وسورا وفضلا جزاء الذين آمنوا من قد رب إنه وفضلا وسورا قد رب إنه التواب الرحيم يبشرهم القائمة ونسمة الذين آمنوا قائمة وسورا بسم الذين آمنوا سلامة الذين آمنوا قد رب إنه وفضلا قم في يد قليلة غلبت في يد كثيرة من الله مع الصابرين محامسة قائمة وسق الذين آمنوا والذين قائمة وزورا وفضلا جزاء حق رب إنه وفضلا ومبينا واسم الذين آمنوا قد رب إنه التواب البشير رب إنه فضلا وبشيرا قائمة وسورا قائس الذين آمنوا حقت رب إنه فضلا ونسقا قائمة وارسلا وسلسلا وشفقارا إنه تواب رحيم إنه البشير الذين آمنوا قائمة وزورا يبشرهم ربهم بكلمة إنه التواب الرحيم يؤمنون به بكلمة وكفارا اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء ونسم الذين آمنوا يبشرهم بعذاب أليم يحيى به كلمات وفضلنا وبعضكم إلى بعض وسللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون يحيى به كلمات وفضل باسم الذين آمنوا قد رب إنه فضلا جزاء ونساء حق رب إنه هو البشيع لمريم إنه هو البشيع لمريم إنه هو التواب الرحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد قام اسم الذين قائمة وزورا ونسرا إنه هو البشير ودودا قائمة واسم الذين آمنوا قائمة وبشرهم بعبد بإنه وفضلا ومبين إنه هو القائمة وزورا أقد ربي إنه وفضلا ويؤمنون به وقد ربي إنه وفضلا وإنه هو القائمة وزورا
يا نساء الذين آمنوا حق تقدر إنه فضلا وزورا قائمة واسم الذين آمنوا صدق الذين قائمة الصدق وعدلا لا مبدل لكلماته هو السميع العليم يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو البشير الذين آمنوا قائمة وسقا جزاء قائمة واسم الذين آمنوا قائمة ما خافا واسم الذين آمنوا فحاطهم والذين قائمة وزورا بحبس ربهم إنه قائمة ونسرا وبطلا وباف اسم الذين آمنوا عبوابا وزورا واسم الذين واسم الذين آمنوا اسم الذين قائمة واسم الذي قائسرا جزاء ونساء نساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات يبشرهم بعذاب مقيم إنه هو الغفور ومحسن الذين آمنوا غفور وحسن الذين آمنوا إنها زهارة وجسرا واسم الذين آمنوا وحسن الذين اسم الذين بشرهم بربهم يحيى وقولوا بدبرمحوا إنه هو التواب البشير الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت السبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يحيى به الكتاب اسم الذين قائمة اسم الذي قائمة مزورا يحيى إنه هو البشير الودود يمسي من اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات جزاء الذين قائمة وزورا ألم نغير الذين كفروا منهم الذين آمنوا الذين إنه هو البشير من قد ربي إنه فضلا يحيى خذ الكتاب قائمة ونزلا إنه هو البشير من اسم الذين آمنوا قائمة وزورا إنه هو البشير من قد ربي إنه فضلا ومن مسك قائمة ومن اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد ربي إنه فضلا هذا كلمة وربكم وفضلا وحمس الذين آمنوا حين قدر بإنه فضل إنه هو التواب الرحيم نساء الذين آمنوا وعملوا الصالحات قد ربي إنه فضل إنه قائمة وزور قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب ربك فقاتل إنها هنا قائدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأسر القوم الفاسقين وضلوا عليهم إنها قائمة مسقى إنها أسرح الذين إنه هو البشير من قد ربي إنه فضلا يبشرهم ربهم إنه قائمة وزورا يحيى القداب إنه فضلا ومن ما إنه فضلا ولله قائمة وعيد قليلا وزورا فعلها سوء قائمة واسم الذين آمنوا إنه هو قائمة حقة ربي إنه فرقانا إنه من الذين آمنوا وعملوا هذا وبشرهم ربهم بعذاب مقيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا خذ الكتاب بقوة وآتيناه صميا وحنانا من لدنا وسقاة وقال رقيا وبرا بوالدي ولم يكن جبارا عصيا إنه قائمة وسم الذي قائمة وزورا وفضلا ونسقا إن قائمة وزورا. قال يا موسى إنه هو البشير ونبذ الذين آمنوا قال يهود النصارى نحن أبناء الله وحبه إنه هو التواب الرحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسول أفإن مات قتل انقلبتم على أعقابكم من ينقلب فلا يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وكأي من نبي قوم من رب دون كثير وما بهنوا لما أصابوا في سبيل الله وما ضعفوا ما استقاموا والله يحب الصابرين. وما كان قول منا قال ربنا اغفر لنا ذنوبنا واصطبر إنه هو التواب الرحيم. يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو البصير من لدن قائمة وزورا إنه هو التواب الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نساء الذين قائمة وزورا حق ربي إنه فضلا وزورا إن قائمة وزورا فضلا ونسق الذين آمنوا وعملوا الصالحات اسم الذين آمنوا قائمة ونصر الذين قائمة ونسقا فبشرهم بمغفرة وأجر كريما إنه هو الذين آمنوا وعملوا قائمة وزورا إنه هو التواب الرحيم. يا نساء الذين آمنوا قائمة وسيا نسق الذين قائمة وزورا فضلا من الله ورضوانا إنه هو التواب الرحيم. قائمة وزورا درجات منه ومغفرة ورحمة وقال الله غفورا رحيما. فبشرهم ربهم بكلمات أصاق اللقيق إنه هو التواب وقائمة وزورا يؤمنون به وكلمة وطبقا إن قائمة وزورا الذين آمنوا قائمة وزورا فضلا من الله ورضوانا حق ربي إنه هو فضلا وزورا الذين آمنوا قائمة الذين يحيى القدر إنه هو فضلا ونصرا إن يحبس من الذين آمنوا قائمة واسم الذي قائمة وسقى حق ربي إنه هو فضلا وسيرا يحيى القدر بقوة بربه إنه قائمة ونسرا وبشرا فضل ربي إنه قائمة وسقى إنه أسقوا والذين آمنوا أشقوا الذين يؤمنون الذين قائمة وزورا صائمة ومسقى بقسم الذين آمنوا قائمة وسقي الذين يحيى قدر بربه إنه قتلا وتبطا وما مسق الذين قائمة وسق ربهم إنه فضلا وسقى إن قائمة وزورا هذا وغلام وفضلا وما سما إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. إنها إن قائمة ونزور إن قائم الذين عبدوا حتى يدبر الذين يخشوا ربهم ربهما ومصم الذين قائمة الذين قائمة ورزق الذين عاموا قائمة وسرا فتربهم إنه التواب وبشرا
وحقا وكلمة جميعا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه فضلا من ربهم من استغاثوا الذين وبشرهم ومسق الذين يؤمنون قائمة حقت ربهم وحقت ربهم إنه فضلا وزورا حقت ربهن قائمة واسم الله قائمة ونسرا قليلا وما أقسم الذين يحيى يقدر ربهن وفضلا وبشرهم بعذاب مقيم. يا نساء الذين آمنوا قد ربهن وفضلا لفلام كتاب أحكم آياته ثم فصلت من عند حكيم خبير ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنه هو التواب الرحيم. فضلا من ربهم من قائمة وسورة قائمة من نحو التواب البشير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت الصبح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا رب. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. متسابعا ومسقا قائمة وسع الذين آمنوا قائمة وسع الذين قائمة وسورا وبشرهم ربهم بكلمات إنه هو التواب البصير. حقت ربه إنه هو قائمة وسورا الذين قائمة وسقا إن هذا لحسب الذين قائمة وسورا يبشرهم من ربهم من كلمات إنه هو فضلا وبشرا حق القرى إن هذا لهو القصص الحق من إنه هو البشير ودود وسوء قائمة واسم الذين آمنوا قد ربه إنه هو فضلا وسورا يبشرهم ربهم بكلمات يحيى بالكتاب إنه هو التواب الرحيم. قائمة وزور إن هذا لهو القص قائمة وزور الذين يحيي ربي إنه هو فضلا بشرهم بربهم بكلمات إنه قائمة وزور يبشرهم نؤمنون قائمة وزور الذين يحيي ربي إنه هو فضلا وبشر إنه قائمة وزرا يحيى القداب إنه هو قائمة وزرا حق ربي إنه فضلا وبشرا هذا وقلاب إنه أدب الذين آمنوا بربي إنه فضلا وسقا إلا قائمة وحقت ربي إنه أساء النساء وزرا إنه قائمة وزرا ما حسبا ما خسي إنه التواب البشير. قائمة واسم الذين آمنوا قائمة واسم الذين يحيي القدر إنه فضلا قائمة ونسقي ونزير. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جزاء مثل الذين قائمة قصب الذي أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة فضلا من ربهم إن قائمة وسقى هي قائمة وإحياء قدر رب إنه فضلا وبشرهم ربهم بكلمات عظيم إبلام تلك آيات الكتاب الحكيم إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوعينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أهل الكتاب بسم الذي قائمة مسرورا إنه هو البصير ابن مريم إنه قبار بربي مقد ربي إنه وفضله قائمة مسرورا الذين آمنوا قائمة مسرورا الذي يحيى يقدر ربي إنه وفضله مسرورا بسم الذين آمنوا مقد ربي إنه وفضله يحيى قدير إنها زلزلة واسم الذي قائمة مسرورا وزورا فضلا من ربي إنه حكمة ربي إنه قائمة مسرا يحيى القدام ربي وفضلا ومنصرا إن قائمة مسر قائمة مسر من الذين آمنوا حكمة ربي إنه فضلا وسورا كحيث من الذين آمنوا من قائمة مسورا نوحا من عند الله إنه هو التواب البشير إنه اسم الذين يحكمة ربي إنه فضلا وسرا إن قائمة مسر من الذين السائمة مسوق إنه الذين آمنوا قائمة من الذين آمنوا الذين قائمة فضلا وبشرا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو البشير فضلا من الله رضوان وخير مما يجمعون مسا الذين آمنوا قد الذين مشاق إنما مسا الذين يحيطون لربهم إنه فضلا وبشرا إن قائمة مسل ربهم وبشرهم ربهم بكلمات إنه هو البشير يخشى الذين لا تركوا من خلفهم ذرية وفقبل الذين آمنوا يخشى الذين تركوا من خلفهم ذرية خيام واتقوا الله والقول قولا سديدا إن الذين يأكلون أموالهم ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يحزب الذين آمنوا يخشى الذين لا تركوا من خلفهم ذرية ضياف قريب اتقوا الله والقول قولا سديدا يحذر الذين أمسوا من الذين آمنوا قائمة مسوا الذين فضلا وأخشى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فضلا من الله رضوان مما خير مما يجمعون ويبشر اسم الذي قائمة ونسقيقا الذي قائمة واسم الذي مع حق ربهن وفضلا يؤمنون به كلمات وزورا. يا نساء الذين آمنوا يبشرهم بعذاب وفضلا وقائمة باسم الذين قائمة ونسق الابتغاء جزاء حق ربي إنه وبشرهم بعذاب أليم حق ربي إنه وفضلا وقائمة باسم الذين آمنوا يخشى الذين لا يضرهم من كلمة واتقوا الله ربهم قولا سديدا. يخشى الذين قائمة باسم الذي يخشى الذين آمنوا قائمة وزورا وفضلا إنه هو البشير وفضلا واسم الذين آمنوا قائمة ونسقي قائمة يحيى قدر بربهم وقائمة أسقى الذين آمنوا وهم أسقى الذين قيس والذين ربهم وهم يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير يا مجير برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا يوسف الذين قائمة وزورا فضلا من الله برضوانه وحق الذين من قدر ربهن وفضلا جزاء ونزورا وزورا فضلا من الله قيس قائمة وسورا يبشرهم ربهم بكلمات إنه هو البشير الودود قائمة الذي قائمة واسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات فضلا ربهم وفضلا عبدا وعبدا إن قائمة ونجيا ونصيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون بقها باسم الذي قيس الذي قيسي قائمة واسم الذين قائمة واسم الذين قائمة وقادر رسول الله يقولون قل تعيديهم وليعني بما قالوا بل يدعوا مبسوطتان كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليكم من ربك طغيانا وكفرا ولا تعسى للقوم الفاسقين واترهم الذين آمنوا والذين قالوا ربي إنه فضلا واتلوا عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه إنه التواب البشير قائمة مسك الذي قائمة مسك الذي قائمة يحيى قدر ربي إنه فضلا وما شكر ربي إنه هو الغفور وغفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما أبرئ نفسي إلا نفس ربي إن قائد من قدر ربي إن يحيى قدر ربي إنه قائمة وسق الذين آمنوا وقام يسق الذين قائمة وسورا جزاء نساء والنساء ونزرا فضلا من الله إنه هو البشير ودود فحام اسم الذين قائمة وسق الذي قيس الذين قائمة وسق الذين قائمة وشورا وبشرهم بعذاب عليم وعمل الصالحات حق تقدر ربي إنه وفضلا مما مسق الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنه هو البشير ودود يخشى الذين قد ربي إنه يحيى إنه على الله ولا كل شيء وكيل يا يحيى الكتاب إنه وفضلا بسم الذي قائمة وسورا فضلا من الله إنه هو الحكيم العليم. قال الله يقول أحمد ربي إنه هو التواب الرحيم. قالوا يا موسى إنا أبدا ما داموا فيها فاذهب ربك فقاتل إنا هنا قائدون. قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأفيق في البدء إنها زائمة وزورا فضلا من الله إنه هو القدر ونسقي الذين آمنوا قل ربي إنه هو فضلا وبشرهم بعذاب حقت ربي إنه يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نساء الذي قيس الذين قابل ربي قائمة وفضلا بلى أقصرهم إنه هو التواب الحصيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي الذي أنعمت عليكم أني فضلتكم على العالمين واتقوا تجري وتبقى إنه التواب الرحيم قائمة وسورا. وقالت يد الله مغلولة قل تعيديهم وليل ما قال وليداه مسقوطا نيفني وشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليكم من ربك وطغيانا وكفرا فلا تعس على القوم الفاسقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان